السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جيتكم بنات بهاد الوصفة على طريقتي، بطاطا والزيتون باجنحه الدجاج في الكوشة، يجي بزاف هايلة وروعه وبنينه، مع تتبيله هذيك الاجنحة تاع الدجاج يجي بزاف بنين هايل. اذا ما نطولوش ونروحو مباشرة طريقه التحضير. اذا هنا عندي كمية من الاجنحة تاع الدجاج، هذو انا قطعتهم هكذا، وعندي ملح راح يعني نتبلهم كامل. انا عندي توابل اللي نستعملهم دائما في الدار، عندي القزبر، عندي راس الحانوت، فلفل كحل مع كركم مع فلفل احمر اللي هو الفلفل العكري، مع تاني الزنجبيل. كما راكم تعرفوا الدجاج يحب بزاف الزنجبيل. كما راكم تلاحظوا ان ندير كامل هادوك التوابل. تقدروا تاني تستعملوا التوابل تاع الدجاج ولا التوابل تاع الشاورما. انا عندي هاد الجمبو فيه التوابل تاع بالاعشاب، راح نزيد كمية منه هكذا، وندير الزيت. وندير مغرفه صغيرة تاع la moutarde. انا راح نحرك كامل هذاك الدجاج. انا قلت لكم ندير مغرفه صغيرة موطارد، هذه تاني غير شوية تاع مايونيز بصح بذوق تاع الخردل، كيما هذيك la moutarde هذيك، درت غير شوية فقط. اذا انا نتبلهم كامل ونخليهم حتى يتشربوا لي كامل هذيك الاجنحة هادو. وهذه في جهة واحدة اخرى كنت قشرت البطاطا وحطيتها في كاسرونه بشوية تاع الماء، غير تغليلي غير شوية برك، يعني ما نخليهاش طيب كامل، لازم تقعد هكذاك حبيبات. انا بعد ما شربت لي كامل هذاك الدجاج تاعي ال marinage هذاك، نحطهم هكذا في ال plat، ونضيف كمية من الزيتون. الزيتون هذا اختياري، تقدروا ما ديروش. وانا درت رابيت حبه طماطم مع سنينه تاع ثوم هكا، باش يعني نتحصلوا على la sauce باش تاكلوا بهم هذيك البطاطا. صدقوني هذا الطبق بزاف خفيف وظريف وبنه، ما عندي ما نقول. اذا انا راح نضيف هذاك الزيتون هكذا كما راكم تلاحظوا، ندير كامل هذيك الزيتون فوق هذيك اجنحة تاع الدجاج، ونحطوه في الكوشة حتى يطيب لي كامل هذيك الاجنحة والزيتون، واش يعني وطيب لي كامل هذيك البطاطا. اذا هنا بعد ما طابت لي هذيك البطاطا، درت هنا في مقلاة، درت مغرفه كبيرة تاع زبدة ولا مارغرين. كما راكم تلاحظوا يعني هذيك البطاطا ما خليتهاش يعني دوبلي كامل تبلي كامل، خذات فقط نص طياب، طفيت عليها وقطرتها كامل، وحطيتها في هذيك المقلاة اللي فيها مغرفه كبيرة تاع زبدة ولا مارغرين، حتى تتحمر لي كامل مليح، ورشيت عليها شوية تاع فلفل كحل، هذا ما كان، مع شوية ملح. ما تكثرولناش الملح parce que هذاك الزيتون فيه الملح. انا هذاك الزيتون ما غليتوش، غير غسلته زوج خطرات برك وحطيته مع هذيك الاجنحة تاع الدجاج. انا هذاك ال plat تاع الاجنحة تاع الدجاج وهذاك الزيتون طابولي ثاني كما راكم تلاحظوا، يجي روعه وبنه عالمية. كما راكم تلاحظوا انا درت هذاك في طبسي، درت هذيك شوية تاع البطاطا شوية تاع الزيتون مع هذيك الاجنحة، تجي بزاف روعه، طبق خفيف ظريف. صدقوني جات بزاف هايلة وبنينه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنسوناش في الاشتراك في القناة وتضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد. وشاهدكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا هنا هذاك الدجاج يعني طاب هايل، يعني يذوب في الفم. في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.